السلام عليكم إخوة الأخوات، مرحبا بكم معنا من جديد في قناتكم أجو نستافدو، قناة المعلومة البناءة، دائما في إطار نشر المعلومة ومساعدة الآخرين. نسأل الله السلامة والعافية ومغفرة الذنوب إن شاء الله الرحمن الرحيم، وأن يرفع عنا الله هذا البلاء وهذا الوباء، وأن تسول الوضعية لإخواننا في المهجر خصوصا في فرنسا. اليوم ماكرون خرج بواحد الخطاب للرجوع الحياة إلى فرنسا بشكل قطعي، دائم، وعودة الحياة إلى عادتها. ما بقاش ان كونفينمون ولا دي كونفينمون، ولا ما بقاش صافي عودة الحياة إلى عادتها. وفي الاخير ديال هذا الفيديو انا بغيت نقول لكم بالضبط شنو قال ماكرون، بتدوينات على حسابه الشخصي، ما نجيب لكمش شي حاجه بمواقع، ولا نقول لكم هو شنو قال بالضبط كلمه بكلمه، ونقول لكم نشرح لكم كيفاش غيتعود الحياه الى فرنسا، بحكم اننا ديما كنا نهضروا على تسويه الوضعيه في فرنسا خصوصا، او في اسبانيا او في ايطاليا. وكذلك عندنا مواضيع ديال الفيزا والهجره لكي نعطي لكل ذي حق حقه. كنوه اولا بالمظاهرات اللي كاينه في اسبانيا اليوم، كنوه بها وكنتضامن معاهم، وراني غادي ندير لايف مع ناس اللي مباشرين تما باش يعطيونا اخر المستجدات. سمحوا لنا الا ما تفكرناكمش. كذلك الناس ديال الطليان راني ما نسيتكمش، راه السناتوريا كنتسناو اطار التغيير ديالها، نشوفوا فين وصلت. والان راه غادي نتكلموا على فرنسا وتسويه الوضعيه. واكبر كلاش شفتو انايا لحد الان فرانسوا ميشيل لومبرت عطى شحال من كلاشات، ولكن اكبر كلاش هو ديال اليوم اللي كلاشا فيه ماكرون دابا، عطاه من الاخر. غادي نجيكم في الاخر ديال الفيديو، غادي نقول لكم شنو قال له. ايمانويل ماكرون تحدث على كل شيء الا لي سون بابي. ما فهمتوش هاد السيد، ما فهمتهمش هادو مالهم مع لي سون بابي، ما فهمتوش. راه غتشوفوا فرانسوا ميشيل لومبرت شنو قال له. المهم انا غادي نقول لكم شنو واقع دابا في فرنسا باش للافاده. انا كنت باغي ديجا نشرح شنو واقع في فرنسا، واستغليت الفرصه ان غادي نشرح شنو كاين وشنو واقع، وفي الاخر غادي نخرج بواحد الاستنتاج ونقول لكم فرانسوا ميشيل لومبرت شنو قال. المهم ايمانويل ماكرون تغريده ديالو هذه 4 السوايع: دي دومان تو لي تيريتوار على ليكسيبسيون د مايوت وهذيك لا كيان اوليفيروس. اسمحوا لي الا ما قريتهاش مزيان، ما عرفتهاش بالضبط ديك لا ريجيون. Olivier circule encore activement, passera dans la zone verte, ce qui permettra notamment une reprise plus forte de travail et la réouverture des cafés et restaurations en Île-de-France. l'Île de France غادي يتم فيها افتتاح المقاهي والمطاعم والرجوع للعمل بقوة كبيرة، كما كتشوفوا معنا هنايا. Dès demain, il sera à nouveau possible de se déplacer entre le pays européen. غدا يمكن لكم تديبلاساو في tout le territoire européen، تمشيو فين ما بغيتو. Et à partir du 1er juillet, nous pourrons nous rendre dans les États hors Europe où l'épidémie sera maîtrisée. وابارتير بواحد جويي كما قلنا لكم، هذه خصوصا لصحاب الفيزا اللي متبعيني انتم كما كتشوفوا. ابارتير بواحد جويي ان شاء الله الرحمن الرحيم راكم تقدروا تمشيو لي زيتا، البلدان اللي خارج الاتحاد الاوروبي واللي متحكمين في المرض، بصفه اخرى اللي حالين الحدود ديالهم. المغرب الى حل راه غادي نديروا له واحد الجامع على هذا سيدي، تستاهل الجامع على هذه. الى المغرب حل، راه ابارتير بلو 1 جويي الناس ديال فرنسا ولا الناس ديال راكم كما شفتوا راه تقدروا ديبلاصاو. باش ما يبقاش يكذب عليكم شي واحد ولا تكذبوني حتى انا يا خويا. لك ها انتم ايمانويل ماكرون راه شوف تويتر المصداقيه ديالو، راه ترامب حط تغريده حيدها له التويتر دار فيه. راه ما تقولوليش تويتر ما عندوش المصداقيه، تشكوا في المصداقيه ديال اي موقع من التواصل الاجتماعي الا التويتر، راه معروف بالمصداقيه ديالو، وهو اللي كيغردوا فيه جميع الرؤساء والبرلمانيين والفنانين ولا هذوك المشاهير كيقولوا فيه تغريدات حقيقيه. وإلا كان شي حاجه من الاكاذيب راه دونالد ترامب وما زقلوش هذه مؤخرا، هي فاش قال لهم غادي نسد لكم هذه المواقع التواصل الاجتماعي. بون دو كوتي هذا، سمحوا لي الا طولت عليكم. دوما bon, le 22 tous les élèves de manière obligatoire sont les règles présence normale. المهم رجوع التلاميذ الى المدارس، كلشي لي زيكول لي كوليج سو بريبار اكوير ا بارتير دو 22 جوان، ب 22 يونيو كلشي غادي يرجع يقرا.
المهم قال لكم il faudra continuer d'éviter au maximum les rassemblements car nous savons qu'ils sont les principales occasions de propagation de virus donc très encadrés. يعني حاولوا تيفيتو التجمعات وحاولوا تيفيتو يعني حاولوا كما قال لك بطريقه اخرى حاولوا تأقلموا مع يعني مع الفيروس. يعني ديما واخا مشى الفيروس حاولوا تتعاملوا بيناتكم بان راه كاين فيروس، ديما مسافه الامان، ديما يعني ما يكونش تجمعات اكسيتيرا. Bon, le second tour des élections municipales pour dans le commun concerné le 28 juin. بون ماكرون يعني جا بالخطابات ديالو سلا يعني انا نوريكم الخطاب ديالو شنو جا فيه يعني ديال اليوم. يعني قال لهم هذا سي نو افون بور اوفر لو بيي سي باسكو شاك ايتاب ليبيدمي شاكان يعني بري سا بار. يعني حاولنا نتمكنوا بهذا الشيء يعني بالفضل ديالكم بالفضل ديالنا، ويعني راح انتم اسمعوا له واش غادي يقول شخصيا. Si nous pouvons rouvrir le pays, c'est parce qu'à chaque étape de l'épidémie, chacun a pris sa part. Le Premier ministre et le gouvernement ont travaillé d'arrache-pied. Le Parlement s'est réuni, l'État a tenu, les élus de terrain se sont engagés. Le 16 mars, nous avons fait le choix humaniste de placer la santé au-dessus de l'économie en vous demandant de rester chez vous. Vous avez alors fait preuve d'un sens des responsabilités admirable. Et grâce à l'engagement exceptionnel de nos soignants et de toutes les équipes, l'ensemble des malades qui en avaient besoin ont pu être pris en charge, à l'hôpital ou dans la médecine de ville. Grâce à tous ceux qui parmi vous ont continué à travailler, malgré l'angoisse bien souvent, pour assurer les services essentiels à la nation, nous avons pu nous nourrir et continuer de vivre. Lorsque le 13 avril dernier, je vous ai fait, nos usines, nos commerces, nos entreprises ont pu redémarrer. La nouvelle étape qui s'ouvre à partir de demain va permettre d'accélérer la reprise. Il le faut. Et là aussi, je compte sur vous. Car nous devons faire pleinement repartir notre économie en continuant de protéger les plus fragiles. بون كما شفتوا معنا يعني ماكرون تحدث على كل شيء، يعني ما خلى حتى جهه، تحدث على يعني عودة الحياة، تحدث على العمل، تحدث على لي بلي فراجيل، تحدث على لي ريستورون لي كافي، يعني كل شيء تحدث عليه. الا حاجه وحده اللي ما تحدثش عليها هي لي سون بابي. يعني كيفتخر بداك الشيء اللي دار وكيفتخر يعني بالانجازات اللي دار هو، ويعني القرارات اللي اتخذ، ولكن هذاك الشيء مزيان. ولكن السي ماكرون ما شفوكش دوك الناس لي سون بابي اللي كاينه بلوس كو 600,000 وبيان ولا اكثر كاع لي سون بابي كتعيني اللي هو لي droits d'humain، اللي هو ليمانيتي، اللي هو ليغاليتي، اللي هو يعني كما كتشوفوا يعني de demain nous allons pouvoir tourner la page du premier acte de la crise que nous venons de traverser. Retrouver le plaisir d'être ensemble, de reprendre pleinement le travail, mais aussi de nous divertir, de nous cultiver, dérouler. Bon, هادشي يعني دو كوتي. تبارك الله عليك السي ماكرون، تبارك الله على يعني فرنسا. ولكن اجي تشوفوا فرانسوا ميشيل لومبرت اش قال له. انا نمشيو لفرنسا، هو مسيو لو ديبيتي يعني مسيو فرانسوا ميشيل لومبرت اللي كان ديما مؤيد يعني لي سون بابي. هانتوما شنو قال له؟ يلا 3 سوايع باش تلح التغريده ديال مسيو فرانسوا ميشيل لومبرت واللي كنحييه من هنايا. Je n'ai pas entendu régularisation des sans-papiers. Macron, un discours qui oublie 300,000 personnes qui sont là. Ils nous ont aidés dans cette crise. Pas à la hauteur. باش كيعجبوني الكلاشات يا خويا. ما كانش ما كيعطلوش، البارح كيشكروا اليوم كيعطيه. قال له ما سمعتكش هضرتي على لي سون بابيي اكثر. ماكرون ديسكور اللي نسى ما يمكنش
ما يمكنش هما الحيوان كيفكروا فيه، هما الحيوان الا مرض كيعالجوه، هما الحيوان كيرعفوا له، فما بالك 600 الف او اكثر واحد اللي معاناه دابا ودي مانيفيستاسيون يعني. وهذاك الشيء واش ما شفتوهمش؟ واش عينيكم معميين؟ ما يمكنش هذا الشيء. 300 الف بيرسون كي سون لا ils nous aider dans cette crise pas à l'auteur. يعني صراحة يعني ما قال له يعني ما كنتيش على هوتور، يعني ما تحدثتي على كل شيء هضرتي عليه الا لي سون بابي. صراحة يعني فرانسوا ميشيل لومبرت يعني هو الوحيد اللي بقى كيهضر على لي سون بابي. انتم لي كومونتير هنايا ديما ايدي لي سون بابي. انا بغيتكم يعني تهجموا على تجيو عند فرانسوا ميشيل لومبرت وعلى هذا التعليق ديالو على ماكرون وتهجموا عليهم. راه الدراري تبارك الله راه قايمين بالواجب. و اونسومبل بور لا ريغولاريزاسيون ديال لي سون بابي. راه ما نسيناكمش، راكم في القلب. راه غير الظروف يعني اللي ما كنتسناو في الجديد. تمنينا ماكرون يهضر عليكم ويعني يعطيكم حقوق ويعني تسوى الوضعيه. الحق يؤخذ ولا يعطى. هما لي كومونتير راكم تشوفوا كل شيء هاجم هنايا، هجموا عليهم. مادام يعني الهدف كاين والوبجيكتيف كاين، ان شاء الله راه غتسوى الوضعيه، ولكن راه خص بالجد والكد. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ونتمنى هذه التغريده ديال ماكرون تحفزكم، لان راه ما نساكمش. الا نساكم ماكرون راه فرانسوا ميشيل لومبرت ما نساكمش. هجموا على لاباج ديالو في تويتر، ديروا له تعاليق، ديروا اونسومبل بور لا ريغولاريزاسيون ديال لي سون بابي. من هنا كنشكركم بزاف على المتابعه. ما تنسوناش بالدعم ديالكم، بارطاج، اشتركوا معنا في القناه ليصلكم دائما الجديد. كان معكم اجي واستافدوا. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.